جيب عندهم اوف رودر، عندهم اس يو في، عندهم كروس اوفر، ازاي لغايه دلوقتي ما عندهمش تراك؟ عشان كده هم قرروا سنة 2020 ينزلوا أول تراك اللي هي جيب جلاديتر، وفي 2021 نزلوا جلاديتر ساند رانر، والأول مرة في تاريخ جيب يتحط بادج ديزرت ريتد على جلاديتر ساند رانر. مش انت عسل ساند رانر؟ وريني بتعمل ايه. تعالى نديها لها شويه سويتشات. اطلع. العربية على فكرة مريحة، بس عارف ايه مشكلتها؟ ان هي الويل بيس بتاعها ضخم وبتحس بيه وانت بتعمل سويتشات. بالظبط، هو اساسا فرق ما بين الويل بيس بتاع الجلاديتر والرانجلر انليمتد 530 مللي، ده كتير جدا جدا. كتير. فعشان كده كانت العربيه ممكن لو اعلى شويه عن ال 2.5 اللي هو راكب السسبنشن الفوكس كانت بقت احسن. كان هيساعدك. بالظبط. بس برضو لما يعلى اكتر تحس ان انت خايف من القلبة نفسها، عشان العربية انجل وايز البيتش بيروح والرول. الحلو كل الجيبات برضه فاهم ايه طريقتها في الدوس، يعني سواقتها في البر مختلفه عن اي عربيه ثانيه ممكن تسوقها. ديك ثقة في نفسك وانت سايق في البر. يعني انا ما جاليش الاحساس ده غير من اف جي. يعني حتى رانجلر ما بيديش الاحساس ده. رانجلر اي نعم هي عربيه قويه، بس هي عربيه اوف رودر محترم، بس يعني ليه ناسه. لو ما بتعرفش تسوق اوف رود برضه مش هيريحك. الاف جي تدخل انت كده، دي نفس الاحساس بالظبط. بيديك احساس ان انت راجل بتعرف تاوف رود. طب بقول لك ايه، تعالى نختمها. يلا بينا. ولا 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 ولا, ولا. 0 to 100 بتاع العربية 8.1 seconds. يلا نجرب. اطفي الاي سي، تراكشن اوف، اطلع، ولا مانيول ولا اي حاجة، واديها. الجيب جلاديتر ساند رانر، بس مش في الساند، بره على الشارع. يا اخي العربيه هيبه. بقول لك ايه، وهيبه بينك وبين نفسك، وهيبه قدام اي حد في الشارع. والحلو بقى ان مش بس عربيات هي اللي بتحترمك، لا، اي جيب اونر بيديك نظره كده ان انت المولود الجديد اللي لسه جاي العيله. بيديك نظره اللي هو يا خلبوس انت كويس. لان اختيار العربيه هو مش اي حد. يعني ان انت تختار جلاديتر في يعني كومبيتيتورز كتيره وفي رايفلز بالهبل، ان انت تيجي تقرر ان انت اوكي انا هاخد ميد سايز تراك، لا انا مش هاخد رانجلر، هاخد دي. تمام. وخصوصا العربيه برضو سعرها يعتبر مش قليل مقارنه بالرايفلز. سعرها بيبدا من 234,900 درهم، فمع الاسبكس وكده ممكن برضو السعر بيزيد. بس برضو انت شايفه ايه، عشان طولها وعشان علوها. وعلى فكره الفرق منها وما بين الجلاديتر اللي ريليس السنه اللي فاتت، ان الجلاديتر لو ما كانش فيه لود في الباد اللي ورا، اللي قاعد ورا بيحس بتنطيطه كده صغيره، عشان هو حاطط سسبنشن عشان وزن معين، عشان لود معين، فاللود لما بيتشالش بتكون ديسكونكت وكونكت. حلو. في الساند رانر مش حاسس بكده خالص، ولا اللي قاعد ورا ولا اللي قاعد قدام ولا قاعد في اي حاجه، فبرافو عليك. فحلوه كهاي واي كروزر، العربيه كويسه جدا. حتى لما بتيجي توصل مثلا سرعات 100 وكده العربيه مريحه. مش عايز اقول ان هي اريح حاجه، مش عايز اقول ان هي متعبه. المكيف بتاعها كويس، بس بيبقى ممتاز فوق الثلاثه. تحت الثلاثه في الدرجات الحراره اللي احنا عندنا دي المكيف مش موجود اصلا. وحاجه طبعا بما ان انا قلت لك هي مريحه وكل حاجه ومفيش مشكله، بس ستيل لسه عندك نفس المشكله بتاعت رانجلر اللي هي قلت عن زمان وعند الجلاديتر، الويند نويز. دي برضو لسه موجوده بسرعات عاليه، بتمشي بتكسر ال100 والكلام ده، فهي موجوده. بس في برضو مشكله ثانيه غير الويند نويز، حفار. لا دي انا هحلها لك بقى. على الروكس بقى، ما انت عشان معاك 2.5 انش فوكس شوكس ولا لازم تمشي بالراحه يعني. اي نعم العربيه عاليه،
بس برضو عشان ما تبهدلش الدنيا يعني. والحفار بيساعدنا في الموضوع. تروح والله ما عندناش مشكله عادي. والسسبنشن نوعا ما سموث، هو في حتت بيتك فعلا بس هو نوعا ما كويس. تعال انا استنى، عايز اجرب ايه، عايز اجرب صخرايه كده اشوف علو العربيه. ايوه حلو كمل اديها انزل. طب نعمل لك ايه، اثبت لك ايه، اعمل لك ايه عشان اثبت لك ان العربيه اوكي انت ممكن تطلع هنا لو عايز يعني لف، ممكن نجرب دي كده. احلى حاجه بقى ان العربيه فيها اوف رود بلس. اوف رود بلس ده فاكر مش احنا كنا في رانجلا كنا نفس الفيوز يشيل لنا التراكشن طول الوقت وكان بيفصل لنا الاي بي اس كمان. دلوقتي الاوف رود بلس بقى اللهم ان انت ايه بيفصل لك التراكشن طول الوقت. بس ستيل برضو انت محتاج يعني الاي بي اس ما بيتفصلش طبعا لما بتعمل اوف رود. لا فاهم يعني الاي بي اس هم بيفصلوه عشان لو حصل اي ميله زياده ممكن يعني ما يضربش فيك الاير باج. في برضو الاكسل لوكر. الاكسل لوكر ده اللي هو بس للرير. انت ممكن تعمل له انلوك عشان كل تاير يتحرك على حسب العلو اللي هو فيه، على حسب بتاع عشان يديك بالذات في الترين ده. احمد هديك اخر مكان تختاره ان انت تطلعه، ان انا اطلعه او اروحه او اي حاجه. اقول لك ايه، زي ما انت متاكد يا عم، زي ما انت يا عم. يلا يا هنوصل يا هنتقلب، بس انا بقول ان احنا هنوصل. احنا حلوين قوي كده يا عم، احنا بنطلع احنا حلوين اهو. لا انت زي الفل والله، مش ساند رانر بس، حاجات كتير. يلا ورينا بقى نعمل ايه على البحر. بص انت هنا تطفي تراكشن وتلعب وتطرطش يا حماده وتطرطش يا حماده وتنط. طرطش لك يا حماده، خد يا حماده شويه ميه يا حماده. استحمى، خد استحمى عادي. طب عايز حاجه؟ يعني احنا بنعمل تستات اساسا مش المفروض كنا نعملها لساند رانر، بس برضه عشان نبين العربيه هي كده بقت بيتش رانر يعني. فاديها وبرضه في عندنا مد اهو، خش مد ووتر. بص هي ووتر رانر وبيتش رانر يا جماعه. العربيه بيتعمل فيها اي حاجه يعني يعني ما شاء الله، وبتروح يعني اي مكان ما بتقولش لا، ما بتقولش لا. طبعا احنا كنا بنقول ان دي عربيه غير تماما عن الرانجلر، ولكن لما تيجي للشكل الخارجي فهي رانجلر بس اتضاف عليها اللهم بيك اب ورا. يعني لو هنتكلم على الشكل اللي بره من قدام بتاع العربيه، نفس الفكره، نفس الهيد لايتس اللي هم ال اي دي جيب بيرفورمانس ال اي دي، الجريل نفس الكلام، نفس البامبر بنفس كل حاجه بنفس الهوكس. بس اللي يفرق منها وما بين الجلاديتر العادي مثلا والساند رانر ان هم بيجوا لونهم اورنج، دي حاجه بتميزها شويه. غيروا بقى في الهود وزودوا هود سكوب كده مخلي شكل العربيه غير فعلا واجريسيف. تحت الهود سكوب ده في 3.6 لتر V6 بنتاستار انجن، 285 حصان، 352 نيوتن متر اوف تورك. تيجي على السايدز بتاعت العربيه عندك طبعا الامبلمز بتاعت جيب جلاديتر اللي موجوده في كل حته. بتيجي كمان عندك من الناحيه بتاعت الدرايفر سيت بس عندك الديزرت ريتد بادج، هم عاملينها كانها زي ستامب، عشان كده حاططها لك في ناحيه واحده. هو الدرايفر بس هو اللي ساند رانر، هو اللي ساند رانر. عندك التايرز بتاعت العربيه اللي هي التاير الحفار اللي بيقولوا عليه حفار، اوكي، ده 255 75 R17 على كل التايرز. ليه بقى روبيكون ريمز؟ يعني ليه ما تعمليش اديشن يا اما الجلاديتر اصلا او اديشن ساند رانر، للساند رانر، حاجه للساند رانر، او حط لي رنجات احلى، حط لي 80th انيفرساري بتاع الرانجلر اللي احنا خدناها، كان رنجه حلوه واصلا شبه افتر ماركت، شبه ميثود كده ويمشي مع العربيه حتى مع اللون ده يبقى حلو. هتيجي بعد كده على الباد ورا. انت طبعا هو ده اللي بيفرق الرانجلر بقى عن الجلاديتر، ان انت هو ضاف لك باد ورا. وطبعا عندك برضو نفس الجيب بيرفورمانس ال اي ديز زي اللي قدام هم اللي ورا. شكل نظيف جميل سليك.
مفيش تاير ورا، في بدلها كلمه جيب ضخمه، والتاير السبير بقى تحت. الحاجه الوحيده اللي بتميز ما بين الانتيريور بتاع الجلاديتور والانتيريور بتاع الرانجلر هي علامه جلاديتور اللي موجوده على الترانسميشن، على الجير بوكس من قدام. اوكي، زي ما عملوا لوجو رانجلر عملوا لوجو جلاديتور، فدي اللي مميزاها شويه. هتيجي بقى من جوه نفس الكلام، نفس شكل الستيرنج ويل بتاع العربيه، بنفس العدادات، السكرين اللي موجوده عندك في النص، عندك اليو كونكت سيستم اللي هو 8.4 انش، كل حاجه نفس الكلام، حتى السيفتي فيتشرز زي ما هي موجوده في الرانجلر والجلاديتور العادي. ايه اللي فرق بقى بين الجلاديتور العادي والساند رانر؟ ان هو ضاف لك تريم اورنج، بتشوفه حوالين الاي سي فنت، وبتشوف ستيتشنج اورنج على الستيرنج، وبتشوف كلمه ساند رانر اورنج على نفس السيتات بتاعه الرانجلر والجلاديتور. غير كده فهي 4 سيتر طبعا، دي جيب رانجلر يعني مفعولا، عشان انت ممكن تشيل كل حاجه فيها، تشيل كل حاجه، الروف والابواب والكلام ده يعني نفس بالظبط. وعاملين حركه حلوه ورا، عشان شايف الرانجلر كانت ازاي رو سكيلتون، انت شايف كل حاجه. هنا في الجلاديتور ورا الكراسي عشان تشوف البولت، هو حاططها لك مكفرهم كده بكفر بسيط خفيف. جيب بقى كشركه ما نجحتش عشان هي عملت برودكت معين ولا لا، جيب نجحت في وجهه نظري عشان هي عملت كوميونتي، ويعتبر اكبر كوميونتي في العالم، عشان ممكن يكون في عربيات تانية ويكون باعوا يونتس اكتر بكتير، مفيش ولا مانيفاكتشرر كل الاونرز يعرفوا بعض زي ما جيب اونرز يعرفوا بعض. فكونجراتيوليشن جيب، you just got a new addition للعيله.